عسلامة البنات، اليوم باش نطيبوا شوربة. الشوربة هذه soupe à l'oignon، هي شوربة بصل، أصلها متكونة أساسا من البصل، زوز روس هكاكا كبار باهيين، كعبة بطاطا كبيرة باهية، وشوية سفنارية، والباقي راهو تنجموا تزيدوه option. معناها أنا زدت القراع الأحمر هذايا وزدت اللفت والفحات نتاعها. ال soupe نتاعنا هذه باش تترحى من بعد ال soupe. فحاتها هما مغرفة صغيرة ملح، شطير مغرفة فلفل أكحل، فلفل أسود، وشطير مغرفة زنجبيل ولا سكنجبير. عندنا زادة فنجان زيت زيتونة، هذايا باش نحطوه في الاخر كي تطيب الخضرة. وعندنا من الاول باش نقليو بصلنا شوية، نذبلوه في زيت نباتي، خاطر التقلية من الاول ما تجيش في زيت الزيتونة. كما تشوفوا قصيت الخضرة، قصيت البصل، تنجموا تقصوه راهو كبير مش مهم، من بعد باش يترحى grossièrement. قصوا الخضرة الكل نتاعكم. قصيت البصل وقصيت القراع والبطاطا السفنارية وكعبة اللفت. و donc توا باش نبداو نمشيو لطنجرتنا. حطيت juste شوية زيت قطانيه في القاع نتاع الطنجره باش نقلي فيه البصل. هي ال soupe هذه العمدة راهي على البصل، ومطعمه يجي بنين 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 على الاخر في ال soupe. نقعدوا نقليو فيه بصلنا حتى يذبل. وعندنا كسرونه بالماء احذانا غاديكا، دوب ما يذبل باش نسقيوها بالماء بالبصل. نحطوا الماء ونزيدوه السفناريا واللفت كهو، نخليه والقرع والبطاطا بعد نصيف ساعة خاطر يطيبوا في ساعة. خليوه يغلي بالقدا ومن بعد نزيدو الماء، نسقيو بالماء. حطوا بحذانا طنجرة كسرونة أخرى ماء يغلي باش نسقيو بها. بعد ربع ساعة رجعنا نزيدو الخضرة الباقية متاعنا ونفوحو ونمرقو بالماء. شنو هي الخضرة الباقية متاعنا؟ هي القراع والبطاطا كهو. نمرقو بالماء السخون. نحطو فاحاتنا هي ال soupe هذه تطغى عليها مطعم البصل، donc مش لازم برشا فاحات، هذوكم يزيد. نحطو فنجان الزيت زيتونه نتاعنا، كي تزيدوا في الاخر زيت زيتونه صحي ويقعد المنافع الكل فيه. تقعدش برشا باش تطيب، راهي فيسع فيسع تطيب. نرجعوا لها ربع ساعة، كان طابت نرحيوها. طابت ال soupe نص ساعة الكل في الكل تطيب ال soupe، لا لحم لا شيء. اللي يحب من بعد l'accompagne avec une escalope panée ولا cordon bleu ولا اسكالوب مشوي، وكا هو يكون هذاك عشاء complet وصحي en plus. وتوا نمشيو ونرحيوها. الشوربة هذه راهي تترحى بالقدا بالقدا veloutée، تجي رحيه على الاخر وتجي بنينه ياسر وصحية ياسر. وكان عجبكم الفيديو اعملوا لي اشتراك واعملوا لي j'aime وانقروا على الزر باش يجيكم كل جديد. مازلنا راهو باش نحطوا نطلعوا. هذه هي ال consistance نتاعها الشوربة نتاعنا soupe à l'oignon. اللي يحبها اخثر من هكا في عوض كعبه بطاطا كبيرة يعمل كعبتين. توا نطلعو هذه هي الشوربة متاعنا. ما تنساوش شطاير الكعبة القارص، نجمو كما قلت لكم تسربيوها مع شوية اسكالوب مشوي ولا pané ولا cordon bleu. ما تنساوش البنات تشاركوا في القناة متاعي وتشجعوني، وكان تحبوا نطيب لكم حاجة اخرى قولوا لي في ال commentaire. بسلامه.